بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا سبق شروع ہونے والا ہے۔ دوسرے سبق کے حوالے سے آپ کو بتا دوں کہ اقسام حروف کے اعتبار سے فعل کی 7 قسمیں ہیں جن کو ہم ہفت اقسام بھی کہتے ہیں۔ نمبر 1 صحیح، نمبر 2 مثال، نمبر 3 اجوف، نمبر 4 ناقص، نمبر 5 لفیف، نمبر 6 محموز، نمبر 7 مضاعف، جن کا مجموعہ یہ شعر ہے: صحیح است و مثال است و مضاعف، لفیف و ناقص محموز و اجوف۔ یہ اس شعر میں جمع ہے ہفت اقسام۔ اب سب سے پہلے صحیح ہے۔ صحیح وہ اسم یا فعل ہے جس کے فاعل لام کلمے کے مقابلے میں حرف علت، حمزہ اور دو حروف ایک جنس کے نہ ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ صحیح۔ جیسے ضربا، صحیح نصر، سمع، فتح، کرم اور حسبا۔ اب سب سے پہلے ہم صحیح کے گردانوں کو پڑھیں گے۔ میں نے کل بھی بتایا تھا۔ اچھا، تو صحیح کے ثلاثی مجرد کے کل 6 ابواب ہے جن میں سے 5 کثیر الاستعمال ہے اور ایک شاذ ہے۔ شاذ کہتے ہیں نادر کو، یعنی جو نہ ہونے کے برابر استعمال ہوتا ہو۔ تو نصر، ضرب، سمع، فتح، کرما۔ تو صحیح کے ثلاثی مجرد کے یہ 6 ابواب مشہور ہے۔ نصر ینصر سے تو آپ لوگوں نے وہ کیا تھا، کیا کہتے ہیں ان کو، مشق صرف کی تھی، صحیح صرف صغیر پڑھی تھی۔ تو بھائی ساجد عمرانی، آپ کو نصر ینصر سے صرف صغیر یاد ہے تو سنا دے ذرا جلدی سے۔ ساجد عمرانی جی بھائی، استاد جی۔ جی آپ جی سن لو۔ استاد جی۔ نصر ینصر نصرا فهو ناصر ونصر ينصر نصرا فذاك منصور ما نصر ما نصر لم ينصر لم ينصر لا ينصر لا ينصر لا لن ينصر لن ينصر لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن الأمر من انصر لتنصر لينصر لينصر لأنصرن لتنصرن لينصرن لتنصر لينصرن لينصرن انصرا لتنصرن لينصرن لينصرن والنهي منه لا تنصر لا تنصر لا تنصر لا تنصر لا ينصر لا ينصر لا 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 ينصر لا ينصر لا تنصرن لا تنصرن لا ينصرن لا ينصرن لا تنصرن لا تنصرن لا ينصرن لا ينصرن الظرف من منصر والآلة من منصر منصرة منصار وأفعل التفضيل وأفعل التفضيل المذكر أنصر والمؤنث نصرا۔ ٹھیک ہے جی۔ بھائی آفاق احمد، آپ قتل یقتل اسی کا مصدر ہے، ان سے سناؤ۔ قتل یقتل، قتل یقتل۔ قتل يقتل قتلا فهو قاتل وقتل يقتل قتلا فذاك مقتول لم يقتل لم لم يقتل لم يقتل لا يقتل لا يقتل لن يقتل لن يقتل الأمر منه اقتل ليقتل ليقتل والنهي عنه لا تقتل لا تقتل لا يقتل لا يقتل والظرف منه مقتل مقتلان مقتلون مقاتل مقيتل والآلة منه مقتل مقتلان مقاتل مقيتل ووفل التفضيل المذكر منه اس کا نہیں آتا والمؤنث منه قتلى قتليان قتليات قتل قتيلة۔ جی جی، کوئی اور ساتھی دخل یدخل سے سنائیں۔ واجد محمود بھائی، واجد محمود بھائی۔
جی واجد محمود بھائی. زہیب حاضر ہے کہ نہیں؟ حماد آپ سنا دے دخل یدخل. صحیح صحیح. دخل يدخل دخلا فهو داخل، ودخل يدخل دخلا فذاك مدخول. ما دخل ما دخل، لم يدخل لم يدخل، لا يدخل لا يدخل، لن يدخل لن يدخل، لا يدخلن لا يدخلن، لا يدخلن لا يدخل. الأمر منه ادخل لتدخل، ليدخل ليدخل، ادخلن لتدخلن، ليدخلن ليدخلن، ادخلن لتدخلن، ليدخلن ليدخلن. والنهي عنه لا تدخل لا تدخل، لا يدخل لا يدخل، لا تدخلن لا تدخلن، لا يدخلن لا يدخلن، لا تدخلن لا تدخلن، لا يدخلن لا يدخلن. الظرف منه مدخل مدخلان مداخل ومداخل. والآلة منه مدخل مدخلان مداخل ومداخل، مدخلة مدخلتان مداخل ومداخلة، مدخال مدخالان مداخل ومداخل. وقال تفضيل المذكر منه أدخل أدخلان أدخلون أداخل ومداخل. وللمؤنث منه دخل دخليان دخليات دخل ودخيل. وفائدة تعجب منه ما أدخله وأدخل، ما أدخله وأدخل به، ودخل يا دخلت. جی ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا صحیح کے ثلاثی مجرد کا پہلا باب ناصرہ ینصرو. اس کے جو وہ ہے نا باقی گردانے ماضی مضارع وغیرہ، وہ بھی کوئی ساتھی سنانا شروع کر دے. استاد جی کس مصدر سے؟ النصر مصدر سے. جی کوئی ابھی النصر سے، الدخول سے، یا القتل سے، الرجوع سے، کیا نام ہے، الفتل سے، جس سے بھی آپ کا دل کرے. فی الماضی سے شروع بسم کر اللہ دیں. الرحمن ذرا جلدی جلدی پڑھے تاکہ ہمارا سبق ہو جائے. فی الماضی مثبت معروف داخلہ دخلا داخل دخلا دخلا داخلو دخلت دخلتا دخلنا دخلت دخلتم دخلتم دخلتی دخلتم دخلتن دخلت دخلنا. فی الماضی مثبت مجهول دخل دخلا دخلوا دخلت دخلتا دخلنا دخلت دخلتم دخلتم دخلت دخلتم دخلتن دخلت دخلنا. فی الماضی منفی معروف ما دخل ما دخل ما دخلوا ما دخلت ما دخلتا ما دخلنا ما دخلت ما دخلتم ما دخلتم ما دخلت ما دخلتم ما دخلتن ما دخلت ما دخلنا. اس کا مجهول ما دخل ما دخلا ما دخلت ما دخل ما دخل ما دخلا ما دخلوا ما دخلت ما دخلتا ما دخلنا ما دخلت ما دخلتم ما دخلتم ما دخلت ما دخلتم ما دخلتن ما دخلت ما دخلنا. فعل مضارع مثبت معروف يدخل يدخلان يدخلون تدخل تدخلان يدخلن تدخل تدخلان تدخلون تدخلين تدخلان تدخلن ادخل ندخل. اس کا مجهول يدخل يدخلان يدخلون تدخل تدخلان يدخلن تدخل تدخلان تدخلون تدخلين تدخلان تدخلن ادخل ندخل. منفي لا يدخل لا يدخل منفي معروف لا يدخل لا يدخلان لا يدخلون لا تدخل لا تدخلان لا يدخلن لا تدخل لا تدخلان لا تدخلون لا تدخلين لا تدخلان لا تدخلن لا أدخل لا ندخل. اس کا مجهول لا يدخل لا يدخلان لا يدخلون لا تدخل لا تدخلان لا يدخلن لا تدخل لا تدخلان لا تدخلون لا تدخلين تدخلان لا تدخلن لا أدخل لا ندخل. نفي جهد ولم در في المستقبل معروف لم يدخل لم يدخلا لم يدخلوا لم تدخل لم تدخلا لم يدخلن لم تدخل لم تدخلا لم تدخلوا لم تدخلي لم تدخلا لم تدخلن لم أدخل لم ندخل. اس کا مجهول لم يدخل لم يدخلا لم يدخلوا لم تدخل لم تدخلا لم يدخلن لم تدخل لم تدخلا لم تدخلوا لم تدخلي لم تدخلا لم تدخلن لم أدخل لم ندخل. نفي جهد نفي تأكيد بلندر في المستقبل معروف لن يدخل لن يدخلا لن يدخل لن يدخل لن يدخلا لن يدخلوا لن تدخل لن تدخلا لن يدخلن لن تدخل لن تدخلا لن تدخلوا لن تدخلي لن تدخلا لن تدخلن لن أدخل لن ندخل. اس کا مجهول
لن يدخل لن يدخلا لن يدخلوا لن تدخل لن تدخلا لن يدخلن لن تدخل لن تدخلا لن تدخلوا لن تدخلي لن تدخلا لن تدخلن لن أدخل لن ندخل. لم تكد بنون تكيد ثقيلة در في المستقبل معروف. لا يدخلن لا يدخلان لا يدخلن لا يدخل لا يدخلن لا يدخلان لا يدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا يدخلنان لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلنان لا أدخلن لا ندخلن. اس کا مجهول لا يدخلن لا يدخلان لا يدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا يدخلنان لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلنان لا أدخلن لا ندخلن. لام تأكيد بنون تأكيد خفيفة در في المستقبل معروف. لا يدخلن لا يدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا أدخلن لا ندخلن. اس کا مجهول لا يدخلن لا يدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا أدخلن لا ندخلن. أمر حاضر معروف. ادخل ادخلا ادخلوا ادخلي ادخلا ادخلنا. اس کا مجهول لتدخل لتدخلا لتدخلوا لتدخلي لتدخلا لتدخلنا. غيب معروف. ادخل لتدخل لتدخل ليدخل ليدخل ليدخلا حماد بھائی آگے ليدخل آپ سنا دیں حماد. حماد جی سر جی امر غائب معروف. ليدخل ليدخلا ليدخلوا لتدخل لتدخلا ليدخلن لأدخل لندخل. اس کا مجهول ليدخل ليدخلا ليدخلوا لتدخل لتدخلا ليدخلن لأدخل لندخل. امر قادر معروف بان ثقيل ثقيلة خفيفة بول. جی جی سنائیں. امر حاضر معروف بان ثقيلة. انصرن انصراني انصرن انصرن انصراني ادخلن انصرناني. ادخلن ادخلان ادخلن. اچھا مادہ سر جی ادخلن ادخلن. سر جی اس میں کام پہ موجود ہوں تو مشکل ہو رہی ہے معذرت. ہاں؟ اگر کوئی اور ساتھی پڑھ سکتا ہے تو. سر جی اصل میں کام پہ موجود ہوں مجھے تھوڑی سی مشکل ہو رہی ہے اگر کوئی اور ساتھی ٹھیک پڑھ ہے سکتا ہے تو. آپ کوئی سر جی اور میں کوشش کروں. معذرت. آشا نواز بھائی آپ سنا دیں. امر حاضر معروف بنون تاکید ثقيلة. ادخلن ادخلان ادخلن ادخلن ادخلان ادخلنان. امر حاضر مجهول بنون تاکید ثقيلة. لتدخلن لتدخلان لتدخلن لتدخلن لتدخلان لتدخلان. آواز امر آپ کی بہت سلو آ حاضر رہی ہے. منہ ذرا قریب کر لیں. امر غائب معروف بنون تاکید ثقيلة. ليدخلن ليدخلان ليدخلن لتدخلن لتدخلان ليدخلنان لأدخلن لندخلن. امر غائب مجهول بنون تاکید ثقيلة. لتدخلن ليدخلن ليدخلان ليدخلن لتدخلن لتدخلان لتدخلن ليدخلنان لأدخلن لندخلن. امر حازم معروف بنون تاکید خفيفة. ادخلن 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 ادخلن. مجهول. لتدخلن لتدخلن لتدخلن. امر غائب معروف بنون تاکید خفيفة. ليدخلن ليدخلن لتدخلن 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 لأدخلن ادخلن نہیں ندخلن. لندخلن. یہ آپ کتنے سیغے پڑھنا چاہتے ہو مولوی شاہ نواز صاحب؟ 5 سیغے ہوتے ہیں نا. جو استاد جی 5 ہے. مجهول. ليدخلن ليدخلن لتدخلن لتدخلن ادخلن لتدخلن لندخلن. آپ سیغے بڑھا رہے ہو، 7-8 سیغے پڑھ رہے ہو، غلط پڑھ رہے ہو. جو استاد جی وہ دہرا دیتا ہوں میں سیکھوں کو وہ غلطی ہو جاتی ہے. توجہ استاد جی سے باقی نہیں شروع کر دوں. جی نہ ہی شروع کریں.
نہیں حاضر معروف. لا تدخل لا تدخلا لا تدخلوا لا تدخلي لا تدخلا لا تدخلن. نہیں حاضر مجهول. لا تدخل لا تدخلا لا تدخلوا لا تدخلي لا تدخلا لا تدخلن. نہیں غیر معروف. لا يدخل لا يدخلا لا يدخلوا لا تدخل لا تدخلا لا يدخلن. لا أدخل لا ندخل. نہیں غیر مجهول. لا يدخل لا يدخلا لا يدخلوا لا تدخل لا تدخلا لا يدخلن. لا أدخل لا ندخل. نہیں حاضر معروف بنون التوکید سکینہ. لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلان. نہیں حاضر مجهول بنون تاکید سکینہ. لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا تدخلان. نہیں غیر معروف بنون تاکید سکینہ. لا يدخلن لا يدخلان لا يدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا يدخلان. لا أدخلن لا ندخلن. نہیں غائب مجهول بنون تاکید سکینہ. لا يدخلن لا يدخلان لا يدخلن لا تدخلن لا تدخلان لا يدخلان. لا أدخلن لا ندخلن. نہیں حاضر معروف بنون تاکید سکینہ. لا تدخل بنون تاکید خفیفہ. لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن. نہیں غائب نہیں حاضر مجهول بنون تاکید خفیفہ. لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن. نہیں غیر معروف بنون تاکید سکینہ خفیفہ. لا يدخلن لا يدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا أدخلن لا ندخلن. نہیں غائب مجهول بنون تاکید خفیفہ. لا تدخلن لا تدخلن لا تدخلن لا أدخلن لا ندخلن. تاجی اس میں فائل بھی سنانے آگے. جی اس میں فائل اس میں مفعول. کوئی اور ساتھی ہمت کرے اگر کسی کو آتا ہے تو. حمزہ یا آئی فون 11 پرو میکس یا ساجد عمرانی یا زہیب. حمزہ بھائی ہمت فرمائیں. داخلان داخلون دخلة دخال دخل دخل دخلا دخلان دخال دخول أدخال داخلة داخلتان داخلات دواخل دخل دويخل دويخلة. اسم مفعول. مدخول مدخولان مدخولون مدخولة مدخولتان مدخولات. اسم ظرف. مدخل مدخلان مداخل ومديخل. اسم على صغرى. مدخل مدخلان مداخل ومديخل. اسم على وسطى. مدخلة مدخلتان مداخل ومديخلة. اسم على كبرى. مدخال مدخالان مداخيل ومديخيل. فعل اسم تفضيل مذكر منه. أدخل وأدخلان يدخلون أداخل وأديخل. والمؤنث منه دخلا دخليان دخليات دخل ودخيلة. فعل تعجب منه ما أدخله وأدخل به ودخله. ٹھیک ہے. Are you okay? So, this is what جی دهب یہ دهب ناصر يا یہ آنسر دهب ہو گیا اس کے. یہ ناصر یہ آنسر کے ہو گئے تمام ابواب اور ان کے کچھ مصادر سے ہم نے وہ بھی کیا ٹرائی بھی کیا. اب ناصرہ کے بعد ہے ضربہ. تو ضربہ سے کوئی ساتھی صرف صغیر شروع کر دے. ضربہ سے کوئی ساتھی صرف صغیر شروع کرے. ضرب يضرب ضربا فهو ضارب وضرب يضرب ضربا فذاك مضروب. ما ضرب ما ضرب لم يضرب لم يضرب لا يضرب لا يضرب لن يضرب لن يضرب لا يضربن لا يضربن لا يضربن لا يضربن. الأمر منه اضرب لتضرب ليضرب ليضرب اضربن لتضربن ليضربن ليضربن اضربن لتضربن ليضربن ليضربن. والنهي عنه لا تضرب لا تضرب لا يضرب لا يضرب لا تضربن لا تضربن لا يضربن لا يضربن لا تضربن لا تضربن لا يضربن لا يضربن. والظرف منه مضرب مضربان مضارب مضرب مضرب مضربان مضارب ومزيد
مضرب مضربان مضارب ومزيرب والآلة من الصغرى مضرب مضربان مضارب ومزيرب والآلة من الوسطى مضربة مضربتان مضارب مضراب مضرابان مضاريب ومزيريب وأفعال التفضيل المذكر منه أضرب أضربان أضربون أضارب وأضيب والمؤنث منه ضربا ضربيان ضربيات ضرب وضريبة وفعل التعجب منه ما أضربه وأضرب به وضرب. جی جی ہاں کوئی دیکھو آگے بھی بنا دو. حماد آپ کا لاؤڈ اسپیکر کھلا ہے، اگر گردانے سنانی ہے تو الگ بات ہے، مائک آف رکھیں. جی حافظ عمران صاحب آپ ہمت کریں، الغالب و مصدر سے صرف صغیر سنا دے. حافظ عمران کلیم اللہ آپ سنا دے الغالب و مصدر سے صرف صغیر. بھائی کلیم اللہ راجی ان کا میسج ہے کہ ڈیوٹی پہ جانا ہے انہوں نے. جی ٹھیک ہے، آپ سنا دے شاہ نواز. سادی قلب الغالب و مصدر سے سادی صرف ماضی پہ صغیر. ہے. جی استاد جی. وقال يغلب غلبا فهو غالب وغلب يغلب غلبا فذاك مغلوب ما غلب ما غلب لم يغلب لم يغلب لم یغلب کیوں؟ لا يغلب لا يغلب لن يغلب لن يغلب لم يغلب لم يغلب لم يغلب لا يغلب لا يغلب لن يغلب لن يغلب لا يغلبن لا يغلبن لا يغلبن لا يغلبن الأمر منه اغلب لتغلب ليغلب ليغلب اغلبن لتغلبن ليغلبن ليغلبن اغلبن لتغلبن ليغلبن ليغلبن والنهي عنه لا تغلب لا تغلب لا يغلب لا يغلب لا تغلبن لا تغلبن لا يغلبن لا يغلبن لا تغلب منه مغلب مغلبان مغالب ومغيلب والآلة منه مغلب مغلبان مغالب ومغيلب مغلبة مغلبتان مغالب ومغيلبة مغلاب مغلبان مغاليب ومغيلب وال وال وأفعال تفضيل للمذكر منه آه، آه، ما ما غلبا غلبيان اغلب و اغلبان اغلبون. اللہ کے ولی پہلے جو دن کا ساری سبق جہاں أغلب مدرسے میں پڑھایا جاتا ہے وہ بھی نہیں آ رہا. بہت معذور استاد جی. أغلب أغلبان أغالب وأغيلب والمؤنث منه غلبا غلبيان غلبا غلبيان غلبيات غلب وغليبا وفعل تعجب منه ما أغلبه وأغلب به وأغلب به وغلب وغلب يا یا غلبت. غلبت، وغلب یا غلبت. جی کوئی اور ساتھی سنائیں، زہیب یا ساجد عمرانی، حافظ عمران 3 4 5 6. وغلب أستاذ. کوئی ساتھی سنا دے بسم اللہ کر کے. استاد جی میں سوال. ہاں بالکل، الرجوع مصدر سے راجع یرجع. رجع يرجع رجعا فهو راجع ورجع يرجع رجعا فذاك مرجوع ما رجع ما رجع لم يرجع لم يرجع لا يرجع لا يرجع لن يرجع لن يرجع لا يرجعن لا يرجعن لا يرجعن لا يرجعن لا يرجعن الأمر منه ارجع لترجع ليرجع ليرجع
ارجع لترجع، ليرجع ليرجع، ارجعن لترجعن، ليرجعن ليرجعن، ارجعن لترجعن، ليرجعن ليرجعن. والنهي عنه لا ترجع لا ترجع، لا يرجع لا يرجع، لا ترجعن لا ترجعن، لا يرجعن لا يرجعن. لا ترجعن لا ترجعن، لا يرجعن لا يرجعن. الظرف منه مرجع مرجعان، مرجع مرجعان، مراجع مرجع. لازم مرجع مرجعان، مراجع مرجع. والآية منه مرجع مرجعان، مراجع مرجع، مرجعة مرجعتان، مراجع ومرجعة، مرجاع مرجعان، مراجع ومرجع. أفعل تفضيل المذكر منه أرجع أرجعان، أراجع وأرجع. وللمؤنث منه رجع رجعيان، رجعيات، رجع ورجيعة. وفعل التعجب منه ما أرجعه وأرجع به، ورجع يا رجعات. جی جی کوئی اور ساتھی سنائے، کوئی اور ساتھی ہمت کرے؟ اچھا اب اس کے ادھر سے شروع کرے، فعل ماضی سے، فعل ماضی سے شروع کرے، کوئی ساتھی ہمت کرے؟ ضربا ضربا ضربو سے لے کر آخر تک پہنچانا ہے۔ فعل ماضی مثبت معلوم، ضرب ضرب ضربوا ضربت ضربتا ضربنا ضربت ضربتما ضربتم ضربتی ضربتما ضربتن ضربت ضربنا. فعل ماضی مثبت مجهول، ضرب ضربا ضربوا ضربت ضربتا ضربنا ضربت ضربتما ضربتم ضربتی ضربتما ضربتن ضربت ضربنا. فعل ماضی منفی معلوم، ما ضرب ما ضربا ما ضربوا ما ضربت ما ضربتا ما ضربنا ما ضربت ما ضربتما ما ضربتم ما ضربتي ما ضربتما ما ضربتن ما ضربتم ما ضربنا. فعل ماضی منفی مجهول، ما ضرب ما ضربا ما ضربوا ما ضربت ما ضربتا ما ضربنا ما ضربت ما ضربتما ما ضربتم ما ضربتي ما ضربتما ما ضربتن ما ضربتم ما ضربنا. فعل مضارع مثبت معلوم، يضرب يضربان يضربون تضرب تضربان يضربن تضرب تضربان تضربون تضربين تضربان تضربن أضرب نضرب. فعل مضارع مثبت مجهول، يضرب يضربان يضربون تضرب تضربان يضربن تضرب تضربان تضربون تضربين تضربان تضربن أضرب نضرب. فعل مضارع منفی معلوم، لا يضرب لا يضربان لا يضربون لا تضرب لا تضربان لا يضربن لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربن لا أضرب لا نضرب. فعل مضارع منفی مجهول، لا يضرب لا يضربان لا يضربون لا تضرب لا تضربان لا يضربن لا تضرب لا تضربان لا تضربون لا تضربين لا تضربان لا تضربن لا أضرب لا نضرب. نفی جهد بلم معلوم، لم يضرب لم يضربا لم يضربوا لم تضرب لم تضربا لم يضربن لم تضرب لم تضربا لم تضربوا لم تضربي لم تضربا لم تضربن لم أضرب لم نضرب. مجهول، لم يضرب لم يضربا لم يضربوا لم تضرب لم تضربا لم يضربن لم تضرب لم تضربا لم تضربوا لم تضربي لم تضربا لم تضربن لم أضرب لم نضرب. نون تاکید، نون بانون تاکید بلند ثقيلة أو بانون تاکید نفی تاکید بلند در فعل نفی مستقبل تاکید معروف. نفی تاکید بلند مستقبل معلوم، لن يضرب لن يضربا لن يضربوا لن تضرب لن تضربا لن يضربن لن تضرب لن تضربا لن تضربوا لن تضربي لن تضربا لن تضربن لن أضرب لن نضرب. مجهول، لن يضرب لن یضرب نافی تاکید بلند در فعل مستقبل مجهول، اس سے کر لیں اپنے الرجوع مصدر سے. لن يرجع لن يرجعا لن يرجعوا لن ترجع لن ترجعا لن يرجعن لن ترجع لن ترجعا لن ترجعوا لن ترجعي لن ترجعا لن ترجعن لن أرجع لن نرجع. لام تاکید بانون تاکید ثقيلة در فعل المستقبل معلوم. لا يرجعن لا يرجعن پڑھوں سجی جی یا اس يضربن جی لا يرجعن لا يرجعن لا يرجعن لا ترجعن لا ترجعن لا يرجعنان لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعن لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعنان لا أرجعن لا نرجعن. لام تاکید بانون تاکید ثقيلة در فعل المستقبل مجهول، لا يرجعن لا يرجعان لا يرجعن لا ترجعن لا ترجعان لا يرجعنان لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعن لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعنان لا أرجعن لا نرجعن. لام تاکید بانون تاکید خفيفة در فعل المستقبل معلوم،
ليرجعن ليرجعن لترجعن لترجعن لأرجعن لترجعن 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 لأرجعن لنرجعن. لام تاكيد بانون تاكيد خفيفة ظرف المستقبل مجهول. لا يرجعن لا يرجعون لا ترجعن لا ترجعن لا ترجعون لا ترجعين لا أرجعن لا نرجعن. أمر حاضر معلوم. ارجع ارجعا ارجعوا ارجعي ارجعا ارجعنا. أمر حاضر مجهول. لترجع لترجعا لترجعوا لترجعي لترجعا لترجعنا. أمر حاضر أمر غائب معلوم. ليرجع ليرجعا ليرجعوا لترجع لترجعا ليرجعنا لأرجع لنرجع. أمر حاضر أمر غائب مجهول. ليرجع ليرجعا ليرجعوا لترجع لترجعا ليرجعنا لأرجع لنرجع. أمر حاضر معلوم بانون تاكيد ثقيلة. ارجعن ارجعان ارجعن ارجعن ارجعان ارجعنان. أمر حاضر مجهول. أمر حاضر مجهول بانون تاكيد ثقيلة. لترجعن لترجعان لترجعن لترجعن لترجعان لترجعنان. أمر حاضر أمر غائب معلوم بانون تاكيد ثقيلة. ليرجعن ليرجعان ليرجعن لترجعن لترجعان ليرجعنان لأرجعن لنرجعن. أمر حاضر أمر غائب مجهول بانون تاكيد ثقيلة. ليرجعن ليرجعان ليرجعن لترجعن لترجعان ليرجعنان لأرجعن لنرجعن. أمر حاضر معلوم بانون تاكيد خفيفة. ارجعن ارجعن ارجعن. أمر حاضر مجهول بانون تاكيد خفيفة. لترجعن لترجعون لترجعن. أمر حاضر أمر غائب معلوم بانون تاكيد خفيفة. ليرجعن ليرجعون لترجعن لأرجعن لنرجعن. مجهول. ليرجعن ليرجعون لترجعن لأرجعن لنرجعن. نهي نهي هذا معلوم. لا ترجع لا ترجعا لا ترجعوا لا ترجعي لا ترجعا لا ترجعنا. مجهول. لا ترجع لا ترجعا لا ترجعوا لا ترجعي لا ترجعا لا ترجعنا. النهي حاضر نهي غائب معلوم. لا يرجع لا يرجع لا يرجعوا لا ترجع لا ترجع لا يرجعنا لا أرجع لا نرجع. مجهول. لا يرجع لا يرجع لا يرجعوا لا ترجع لا ترجع لا يرجعنا لا أرجع لا نرجع. نهي هذا معلوم بانون نهي هذا معلوم بانون تاكيد ثقيلة. لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعن لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعنان. ومجهول. لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعن لا ترجعن لا ترجعان لا ترجعنان. نهي هذا نهي غائب معلوم بانون تاكيد ثقيلة. لا ترجعن لا ترجعن لا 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 يرجعن لا يرجعان لا يرجعن لا ترجعن لا ترجعان لا يرجعنان لا أرجعن لا نرجعن. مجهول. لا يرجعن لا يرجعان لا يرجعون لا ترجعن لا ترجعان لا يرجعنان لا أرجعن لا نرجعن. نهي حاضر معلوم بانون تاكيد خفيفة. لا ترجعن لا ترجعون لا ترجعين. مجهول. لا ترجعن لا ترجعون لا ترجعين. ونهي حاضر نهي غائب معلوم بانون تاكيد خفيفة. لا يرجعن لا يرجعون لا ترجعن لا أرجعن لا نرجعن. مجهول. لا يرجعن لا يرجعون لا ترجعن لا أرجعن لا نرجعن. اسم فاعل. راجع راجعان راجعون راجعة راجع راجعان راجعون رجعة رجاع رجع رجعون رجعاء رجاع رجوع راجعة راجعتان راجعات رواجع رجع رويجع رويجعة. اسم ظرف. مرجع مرجعان مراجع ومريجع. اسم مفعول. مرجوع مرجوعان مرجوعون مرجوعة مرجوعتان مرجوعات. اسم ظرف. مرجع مرجعان مرجعون بس ٹھیک ہے، وہ مراجع تو صرف صغیر میں ہو جاتی ہے، وہ ہو جاتے ہیں صرف صغیر میں۔ استاد صاحب تشریف لا چکے ہیں، میری کارڈ بند کر کے استاد صاحب سے ایک دو باتیں عرض کریں۔